اخر بقى خاصيه هي كتله وحده الحجور، الكثافه، يعني وزن على الحجم، حجم متر مكعب من الخرسانه متر في متر في متر. لو وزنته هيطلع لي الكثافه بتاعت الخرسانه. كثافه الخرسانه العاديه اللي هي ما فيهاش حديد تسليح بتبقى 2.2 طن في المتر المكعب. يبقى المتر المكعب ده لو وزنته هيطلع لك 2 طن و2. طيب لو في حديد تسليح، عاده التسليح ده بيبقى اتقل فبيزود، تبقى توصل ل 2.5 طن على المتر المكعب. في عوامل تانية برضو لو حصل لك التعشيش او الانفصال الحبيبي اللي قلنا عليه ده، في فراغات جوه، الفراغات دي هتقلل من كثافه الخرسانه. شايفين ادي العمود بعد ما خد الشده من عليه لقى الايه؟ لقى الخرسانه الحديد باين وما فيش خرسانه جوه. هنا مثلا في الانفصال الحبيبي شال جزء من الشده اهو المعدنيه بتاعته، دي شده معدنيه، لقى الايه؟ لقى الركام من غير ايه؟ من غير ميه. ايه اضرار التعشيش ده؟ طبعا انت زودت نسبه الفراغات، يبقى زودت نفاذيه الايه؟ الخرسانه للميه. الميه دي ممكن تدخل توصل للحديد، الحديد بيصد من ايه؟ ميه وهواء. انت سايب الحديد في الهواء كده يبقى ايه؟ هيصد، وبالتالي ضعف ايه؟ مقاومه الخرسانه وديمومتها. انت عندك العمود انت مصممه ان هو القطاع بتاع الخرسانه بتاعتك واكل منه حته، ما ينفعش. الشكل الجمالي للعنصر، يعني في الكباري مثلا بعد ما بيشيلوا الشده المعدنيه دي اما بيدهنوا الخرسانه دي، مش بيمحروها ولا اي حاجه. فالشكل الجمالي بتاع الخرسانه هنا ايه؟ تاثر جدا. اسباب التعشيش هي نفس اسباب الانفصال الحبيبي، وعشان تتلاشاها اتلاشى نفس ايه؟ اسباب الانفصال الحبيبي. قلنا ده يعني نوع من انواع الايه؟ الانفصال الحبيبي. طب لو حصل تعشيش لا قدر الله كده، حاجه يعني ايه؟ يعني مش مقصوده وحصلت معك في عمود في وسط 100 عمود، لا ممكن لو حصل بصوره طفيفه حته صغيره ماشي، مش متصله، يعني مش على مساحه مقطع العمود كله، حته مش مصبوبه وتقول لا انا هصبها دلوقتي، لا، حته صغيره كده من العمود بانت معاك ممكن اعالجها، خلاص مش مستمر على ايه؟ على القطاع كله. اول حاجه بتكسر المنطقه اللي حصل فيها التعشيش دي بالاجنه والايه؟ والشاكوش. يبقى اي الزلط اللي باين ده اللي مش ماسك في بعضه كويس بتبدا ايه؟ تكسره. بعد كده تنظف بالفرشه السلك الايه؟ سطح الخرسانه ده وترشها بالايه؟ بالميه بحيث انك تنزل كل الاتربه على سطح الخرسانه. بعد كده بتجيب اضافات بتربط، قلنا في اضافات نوع من انواع الاضافات اتكلمنا عنها، بتربط سطح الخرسانه القديم بسطح الخرسانه الجديد، بتزود الربط ما بينهم زي الاديبوند 65. ادي شركه CMD للكيماويات عامله جيركن اسمه اديبوند 65. بتختلف الاسماء دي من الشركات. بتدهن المنطقه بتاعتك دي بالايه؟ بالاديبوند. وبعدين تجهز المونه بتاعتك او الخرسانه الجديده اللي انت عاوز ايه؟ تستخدمها. في مونه جاهزه برضو اسمها جراوت، خلاص تبقى مونه جاهزه او ممكن انك تحط الاديبوند ده برضو على ايه؟ على الخرسانه العاديه وتبدا تليس او تمحر الحته الايه؟ المكشوفه بتاعتك دي وتدمجها كويس بالاجنه كده ايه؟ او حاجه بحيث ان اي فراغات جوه تطلع معاك. يبقى لو حاجه بسيطه ممكن تعالج التعشيش ده، انما لو حاجه كبيره لا، شيلها وايه؟ واعمل المنطقه دي من اول وجديد.